السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مبروك عواشركم، دخل عليكم بالصحة والسلامة وطول العمر وباش ما كتمناو يا ربي. المهم اليوم غيكون الفيديو ديالي كيدوي على شي لابليكاسيون اللي كياخدو منها بزاف د الناس الحوايج وبزاف د البنات كيسترزقوا منها الله. انا غتجي هاد لا فيديو تكون ان شاء الله خفيفه ظريفه باش البنات اللي ما كيعرفوش يدوزو لي كوموند بوحدهم وديما خصهم اللي يدفع عليهم لي كوموند، هاد الفيديو غادي تنفعك. المهم كندخلوا لجوجل بلاي ولا البلاي ستور على حسب سمارت فون اللي عندكم، وكنانستاليو هاد شين اللي هي كتكون هكا. المهم هنا كندخلوا الا كان عندك الكونت غديري سو كونيكتي. انا عاودت معكم ليطاب من الاول، درت ايميل جديد ودرت انسكريفيفو. المهم اللي بغى انسكريفي بفيسبوك ولا بجوجل، انا درت ايميل اخر جديد. المهم كتكتبوا هنا الايميل ديالكم كيما كتشوفوا انا هنا كنطابي في الايميل ديالي، ومن بعد غادي تكملوا الايميل وديروا هنايا المود باس ديالكم. المود باس نتوما اللي غتختاروه صافي. وهنا كديروا انسكريفيفو. من بعد كندخلوا لهنا كيقول لك فيريفي فوتر بوîte دو ريسبسيون باش توصلك واحد 100 نقطه. 100 نقطه في شين تقريبا هي 10 دراهم. كتمشي فاش غادي نساليو من هنا غادي نوريكم واحد ليطاب انكي كتمشي للبارامتر وغادي تجي لسيكوريتي دو كونط كتبركي عليها وكتلقاي كونفيرمي لي مايل. هنا فاش كتمشي تدخلي لا بواط ايميل ديالك كديري كونفيرمي وكيطلعوا لك هنا 100 نقطه ربحتيها. صافي فاش كطلع لك ديك 100 نقطه ربحتيها كنخرجوا كنجيو لهنا لاباج ديالها فين كاينه اشتي كنبركو عليها كنبقاو غاديين. تما عندنا كود برومو ديال ناقص 10% الا كانت عندنا كوموند فايته 14000 ريال كتابليكيه، ولكن كتجيك لا ليفريزون بشي 86 درهم. وهذاك ديال ناقص 20% حتى هو خصك تكون عندك في الكوموند شي 30000 ريال، ولكن كتغيسكي مع الديوانه. دونك كنديرو هذاك ديال ناقص 5 كيبقى لينا هذاك ديال ناقص 15%. خصك تكوني دايره في الكوموند 1150 درهم وكتابليكي وكترجع لك لا كوموند بثمن ديال 900 درهم وشي حاجه، وكتخلصي غير 10 دراهم في لا ليفريزون. هذا اللي هو كلشي زعما كيديروا ماشي بحال ديال ناقص 10%. خصك تخلصي شي 86 درهم في لا ليفريزون فاش كديري النقط كتخربقي. وهذاك ديال ناقص 20% باش تجيك لا ليفريزون غراتويت بلا ديك 250 درهم اللي غتخلصي، خصك تكوني عندك شي 2300 درهم 300 ديال النقاط. المهم هنا هذه هي لاباج كنبقاو طالعين. صافي هنا كيكون واحد لو فونت فلاش كيبدا من 4 العشيه مثلا ديال اليوم غيسالي في 4 العشيه ديال غدا، وعاوتاني غدا غيبدا واحد. المهم كيكونوا فيه مكياج، كيكونوا فيه حوايج ثمن رخاص، بيجامات ثمن رخيص. يعني الا كنتي غدوزي مثلا لا كوموند ديك النهار خصك تدخلي تشوفي الا بانت لك شي حاجه زوينه ولا داكشي خديها. لي مايو د بان كيكونوا عندهم داكشي زوين حقيقه كله، وكيكونوا هوتات. هنا عاوتاني هذاك اللي غيبدا من الربعة د العشيه ديال اليوم حتى الربعة د العشيه ديال غدا كيكون فيه حتى هو المكياج، بيجامات، لي مايو د بان، حوايج ديال المشيشات. المهم كنمشيو دابا للكاتيجوري. كنبركو على في الاول على ريكوموندي كنلقاو فيها سيكانس بابوط كلشي كنلقاوها جامعه كلشي كتدخلي نتي داكشي اللي بغيتي. المهم لي نوفوتي كيكون ديما الجديد فيها كتدخلي تشوفي الجديد في حوايج سبور وداكشي. حتى هذه فيها الحوايج اس 21 كيكونوا فيها الحوايج ديال ماتيرنيتي اللي حاملات واللي هذه كتنفعهم. المهم شين اكس حتى هي كيكونوا فيها لي زونسامبل وداكشي. هنا لي فيتمون جامعه كلشي اي كاتيجوري بغيتيها كتبركي عليها تدخلي ليها. لي غوب عندهم لي غوب زوينين، المحجبات اللي دايرين الزيف اللي بزاف د الحوايج. لي غوب ديال لي سواري، لي غوب سيكسي، لي غوب ديال الخدمه. مهم داكشي اشكال وانواع. حتى الثوب زوين، اللانجري بيجامات هما البنات واعرين خذوهم بعينيكم مغمضين. اللوط ديالهم حتى هم بقاو غير تقراو لا ديسكريبسيون ديالهم واش بوليستر ولا قطن ولا شنو. لي بيجاما عندهم فنين، بينوارات، ستيانات، لي زونسامبل. المهم داكشي زوين. هنايا غنمشيو للكوتي ديال الجين. كواك سوسوا لا كانوا سراول الجاكيطات صايات كسيوات ديال الجين كلشي غتلقاوه هنا. ديال الابيض، جين كحل، جين مهم في اللوان.
هنايا كنجيو لي شوسور كاينين صبابط عاليين الكاليتي ديالهم واعره. غندير فيديو واحد اخر نوريكم الصبيبطات اللي خديت منها، غادي تشجعوا بزاف وثمن مناسب. البليغات حتى هما فيها زوينين، لي صوندال كلشي، وكتلقاي ثمن مناسب. الصين والكاليتي واعره، لا سيميل حتى هي زوينه، والصنيدلات ديال الصيف، السرديلات حتى هما زوينين. واخده نيت الماما شي حاجه بعقلها وزوينه. هاد لي كومبونسي، هاد الصنيدلات اللي كاتبين عليهم دي بانطوفل فنيونين ودايرين 40 درهم 50 درهم فنين. هنايا كندوزو لي صاك. هنايا كاع لي صاك كاينين كارطابل بوشيط، وهاد لي صاك اللي خارجين دابا الا مود، لي صاك باغيت ولي صاك فرانس، حقيقه واعرين. الكاليتي زوينه، ولكن البنات تاخذوا ديما شي حاجه اكثر من 70 درهم باسكو كتكون الكاليتي شويه ناقصه لهذوك اللي رخاصين في الثمن. بالنسبه للمكياج، مهم انا عندي لي روج اليفغ، عندي لي كرايون ديالهم صادقين ليا زوينين. حتى واحد الباليت شريتها صدقات ليا زوينه. هنا كاينين لي بانسو د مكياج، لي فوزونغ، لي سيل، لي تروس، ميم هذاك التاتواج اللي كيدوم لك غير سيمانه. كاين هنا حتى لي زيكستونسيون، لي بانسو د مكياج كي قلت. مهم هنا لي بيجو ديالهم فيهم البنات شكيلات فنيونين، ولكن دغيا كيكحالوا مالوغوزمون. دغيا غير كتجبديهم ميم كتلبسيهم لبسه وحده واخا تبقاي كداري عليهم كيكحالوا دغيا. صافي السوايع انا واخداهم من عندهم، صدقوا ليا زوينين حقيقه ورخاصين. هنا لي زاكسسوار، البنات اللي كدير الزيف والمحجبات وداكشي، الشيلان زوينين واخداهم لماما. حقيقه صدقوا ليها فنين وما كيزمتوش وما كياكلوهاش في شعرها. لي كاسكيت حتى هما كاليتي زوينه، لي بوندو حتى التقشرات فنيونين. هنايا كاين لي ريدو، لي طابي، آه، حتى دوك لي كوسان اللي هما اللي فيهم مزغبين. كاينين حتى داكشي ديال لي فيت النفافخ وداكشي كلشي زوين. وهنايا لتحت كاع غتبقاو غاديين وغادي تلقاو البلاصه ديال المشيشات ديال الكليبات. اللي عندها شي مش ولا شي كلب تهلا فيه. هنا كاينين حتى لي لامب، ليكليراج وداكشي. انا صادق لي وحدين شريتهم بشي 120 درهم، صدقوا لي زوينين. درتهم في المرايه لصقتهم فيها وبداو مضويين لي عليهم. هنا اللي قلت لكم الكوتي ديال المشيشات والكليبات، فيها المشاطي، فيها اللبسات ديالهم، لي جوي ديالهم، واخداهم نيت المشيشاتي. صافي من بعد كندوزو الالكترونيك. كاينين لي كوك البنات اللي عندهم لايفون، باسكو اغلب ديال لي كوك كيكونوا غير ديال الايفون. المهم قليل في كتلقى سامسونج. هنايا دخلت لكم لهاد الساعه باسكو البنات اغلبيه ديال الناس تقلبوا فيها عند بالهم. الساعه كامله دايره 32 درهم، ولكن هي راه غير البغاسلي ديالها كتاخديه في اللوينات وديكشي. مهم هادو من بين الاشياء اللي الناس تقلبوا فيها. هنا كيكونوا فيها حتى الرينغ لايتات، لي كلي يو اس بي على شكيلات زوينين، لي كلافيي كيكونوا صغيورين وديكشي. المهم هنايا غنمشيو لي مايو د بان كيكونوا زوينين. غير واحد لو كونساي البنات، انكم فاش تدخلوا لشي حاجه دخلوا للديسكريبسيون ديالها واش هي من البوليستير ولا من القطن. صافي هنايا ندخلوا البرومو. هنا البنات لي برومو بحال كيكونوا كيخرجوا داكشي ليكيداسيون وكيحطوه بنص الثمن. كيكونوا هاوتات زوينين، لا بالنسبه للبنات اللي دايرين الزيف ولا البنات اللي ماشي اللي ما دايرينش الزيف، ولا كيكونوا لبسات محترمين، لبسات كومبينيزون بحال هكا. شوف بحال هذيك الاولى كانت دايره 171 درهم ورجعت 114 درهم. المهم كيكونوا هاوتات زوينين وزعما رخاصين فاش انك تجمعي ولا باش تشكي الكوموند رخيصه. بعدا جمعي معاك صحاباتك ولا هادي، مهم كتجيك كتوصل لها ل 900 درهم، كتولي لك ليفريزون رخيصه. هنايا صافي المهم هادو هما لي بوين اللي مهمين. هنا كنجي الموا، ولكن غادي نرجع باش نختار ليا الحوايج نعمر الباني باش نوريكم كي كدوزو لا كوموند. بحال هنا غادي ندخلوا للريكوموندي، غندخل لهاد لي صوندال. انا غير عطيتكم هنا دي زيكزامبل. المهم بحال هنا غتبركي على الطاي ديالك. ولكن البنات واحد الكونساي، انا غندخل شي صوندال اخرى وغادي نشرح عليكم. انكم البنات واخا كتكونوا كتلبسوا 37، فاش تبركي عليها شدي مترو عبري به رجلك. شوفي واش رجلك نيت فاش كتبركي على 37 فيها 23 سنتيمتر ونص ولا لا. سينون كتبقاي تبركي 38 39 حتى كتلقاي العبار. بحال انا في رجليا كاين 24 ونص. واحد النهار خديت حتى 39، ولكن فاش جاتني هي هذيك باسكو العبار اللي كتعبري به رجيلتك هو هذاك. صافي وشوفوا البنات شحال كيكونوا رخاصين بارابور لهنا. غتشري شي حاجه غاليه وما غتكونش مقنعاك ولا غتلقاي كلشي طلبيها. المهم شوفي هاد الصباط 2600 ريال وكيحمق.
صافي هنا غير باغ إكزومبل عمّرت هاد البانيي، المهم غادي نزيد من هاداك الصباط شي 3 باش نوصل ليكم ل1150 ولا 1130 على حساب إلا كنتِ جامعة النقاط. صافي هنا غادي نبرك على payer. هنا غيعطوني l'adresse de livraison غادي تعمروا. سمحوا لي هنا الكونيكسيون شويه ثقيله، راكم عارفين الويفي هنا. المهم هنايا كديروا البرينون ديالكم، مثلا انا كتبت هنايا سميات من راسي، لو نون، كتكتبي النمره ديال التليفون، ايطا بروفانس، وغادي ديروا مروكو غتختاروها. ابخي غادي يعطيوكم اش من مدينه، اختاروا اش من مدينه. مهم هنا كنت كنقلب على الرباط وما لقيتش الرباط. ماشي ما لقيتهاش، غير ما لقيتهاش، ما تسوقتش لها. ومن بعد صافي اختاريت واحد المدينه من عندي. صافي هي هذيك البنات ديروا كل وحده ومدينتها. من بعد ما كتفوتوا هاد ليطاب ديال المدينه، صافي ملي كتفوتوا هاد ليطاب ديال المدينه كتختاروا المدينه ديالكم، غادي يطلع لكم لادريس الاولى ولا من هنا الكود بوستال بحال الرباط 15400. نتوما ديروا المدينه ديالكم اش من كود. هنا مهم غير خربقت لادريس من عندي، كديروا لادريس الاولى مثلا الا كانت تكتبوا ديال الدار، ولا لادريس الثانيه ديال الخدمه، ولا لادريس الاولى ديال داركم من بعد المهم ولا تعاودي غير لادريس الاولى ديال داركم ولا لادريس الثانيه ديال داركم. المهم هنا كتختاروا واش تخلصوا باي بول ولا كارت دو ديبي كريدي. هنايا كنحيدوا هذيك لا غارونتي ديال ترونسبور 8 دراهم، انا كتجيني ما كندفع حتى حاجه. هنا ابليكينا الكود برومو، لكن غادي نحيدو باش تفهموا اكثر، نشرح لكم اكثر. المهم قبل ما ديروا هنا الكود برومو كانت 1381، وشوفوا الفوق لا ليفريزون كانت 250. مني غنديروا هاد الكود برومو كتولينا الكوموند ب 951، وكتخلصوا غير 10 دراهم د لا ليفريزون. شوفوا شحال ربحتوا ديال الفلوس. المهم كديروا لي بوين الا كنتو جامعين لي بوين، ولا غاديك 100 نقطه اللي عطاوكم فاش كرييتيو الكونط. صافي زعما هادشي اللي كاين. كتشوفوا هنا الريدكسيون ديالكم. هنا انا غادي نختار كارت دو كريدي، اللي عنده بايبال يخلص به، اللي عنده. المهم بالنسبه لي انا عندي سي اش، باسكو الناس اللي قبل من 30 عام ما كيخلصوش، وحتى العيالات كتكون عندهم فابور من فوق 30 عام. المهم هنا كديري لا كارت ديالك، النيميرو د لا كارت، وكديري لا دات دي اكسبيراسيون. وهنايا في السي في في كيكون عندكم واحد لو كود اللور ديال لا كارت، فيه لا كارت بونكار فيه 3 الارقام كتكتبوه. صافي بلا ما ديري ديك غوتوني سيت كارت باش صافي تبقى لا كارت ديالك سيكوريزي، الكونط ديالك سيكوريزي. المهم صافي كنفوتو هنا وكنديرو اشتي، صافي كتكون دايزه لنا لا كوموند. هنا كاين حتى واحد لو بياج، انك واخا ديري اشتي مثلا كان عاجبك واحد لارتيكل اللي كاين اليوم وبقات فيه يمكن بياسه وحده، حيت كيكونوا مثلا شي صنداله بقات فيها وحده ب 37، دوزي لا كوموند وانتي ما غتحطي الفلوس في الكونط حتى الغدا. صافي كتخليها هكا اون اتونت دو بايمون، كتبقى لك 12 ساعه لغد ليه. اون فوا تحطي الفلوس في الكونط، ولا اون فوا يمكن لك دوزي لا كوموند كدوزي لا كوموند. وصافي هادشي اللي كاين. ونتمنى نكون كنت خفيفه ظريفه على قلوبكم وراه سهله، والبنات اللي بغاو يهزوا ريوسها بهم راه كيربحوا منها تبارك الله البنات. هنا لابليكاسيون ديال اغامكس، فاش كدوزي لا كوموند تما كيعطوك واحد لو كود سويفي كديريه هنايا، كتانستالي هاد اغامكس وكتبقاي متبعه حوايجك فين جايين. بحال انا هاد لي كوموند اللي دافعه كنبقى نشوف ديك الطياره فين واصله وفوقاش داروا اكسبيدي. ومهم كتبقاي مقابله الكولي ديالك من هاد لابليكاسيون فاش كتوصل للمغرب. باللي راه دخلت المغرب. كنتمنى نكون كنت خفيفه على قلوبكم. ما تنساوش الا نفعكم لا فيديو ديروا ابوني ولايك. شكرا بزاف ونهاركم مبروك.